البارحة ناس حملت المدرب التبديلات بعد الدقيقة 56، وناس حملت زيد تحسين، ناس حملت الادارة بعد الخسارة. منو سبب الخسارة كابتن؟ شوف، هي الخسارة اليوم، الخسارة هي على الكل، حتى على الجمهور. هسه لو بات الجمهور قوة يزعل من عندك، يزعل من اللاعبين، بس هو حريص عليك. انا اشوف البارحة اكو اخطاء صارت في المباراة، الخط الاول، الانذار الاول مال زيد تحسين اللي في المباراة اللي وسط الملعب، كررها اللي اتذكرها اللي صارت وياي في مباراة الزوراء والجويه اللي انطردت بها اني، نفس التكرار اللي صار في مباراة، لان هيك مباراة ما تتحمل. شوف، احنا مع احتراماتنا لحكامنا استاذ علي، يعني تحياتنا لهم، حكامنا من تلعب من نحكم مباراة جماهيرية تكون بين الزوراء والجويه، اذا الزوراء متقدم 1-0 يقوم يجامل القوة الجوية، هاي معروفة عندنا. فليش دائما اقول للاتحاد العراقي المحترم والكابتن عدنان درجال، اقول هيك مباريات نحتاج الى حكام خارج القطر. ليش انت العام قمنا بالدوري العراقي قاموا يشكون بعض الاندية وبعض الادارات وبعض الجماهير بين هذا الحكم، لا سامح الله احنا ما عندنا حكم ان شاء الله مسيء ولا عنده هاي الغاية. الاخطاء وارده في كره القدم، اخطاء وارده، بس احنا حكامنا انت دائما شوف انت اذا نفسيا يميل للخاسر، هو هي مو متعمد هو الرجال، نفسيا بس هي نفسيا يروح. زين، انت تعاقدت ويا زيد تحسين، تتذكر؟